Bon هنا تقهوينا، rechargيت التليفونات تاوعي. رانا عند نجاح. Donc ذاهبين الى المدينة الجديدة، المدينة الجديدة، ذاهبين الى La Bastille، نضربو un petit tour vite fait. هاي 500. دوك نفيلميكم تاني la cathédrale. هادو les bâtiments c'était les SCUR. Ça va الحال، ça va. قبيلات كانت شوية السبش حارة، عاود الحياة راني نشوف عاود الحال نقلب. قلت لكم هادو les bâtiments c'était les SCUR، ودوك ندورو على à gauche نفيلميكم شوية على cathédrale اللي راهم متوحشين cathédrale وهران. راكم تحوسوا معانا كي شغل نتوما راكم، كي شغل نتوما راكم تمشوا، فاهم؟ الدجاج، شوف الدجاج، شوف كلكو. وكنت باغي نروح شوية بكري ومين راح الحال راه مليح وكلشي. Donc نديرو un petit tour في العيون، نشوفو داك الصديق تاعي. باغي نضرب طلع، انا باغي ندير دوره مثلا. واللي راه يشوف الفيديو تاعنا يدير لنا j'aime. شوف حنا رانا نفيلمو ونبعثو في الفيديو، ça coûte rien du tout. Likez likez دو ما فيها والو. ما فيها والو likez دو. هاي la cathédrale. عباكم راني نفيلمي وماني نشوف والو، اقسم بالله ماني نشوف والو. داك السمش ماني نشوف حاجة. معليش من بعد نتوما تفرجوا، j'espère غير يخرجوا les images، يخرجوا ملاح. راني نتمشى كي l'auto، غادي كاع ما بغيتش نقدر طرام، قلت نتمشى شوية بعدا je profite نفيلميكم شوية. دوك نعاودو نخرجو غير البلاصة اللي كنا فيها tout à l'heure، cathédrale. MP3 MP3 مازال كاين MP3، انا في MP4 ومن بعد MP5 وهي غادية. شوف سبحان الله هادو les applications اللي خرجوا جدد هادو كيما تاع الخلوطه هادي اللي صاريه تاع تيك توك. شوف سبحان الله application العالم كاع، العالم كاع كاع هاد اللحظة ديال ستور التبهديل اللي راه صاري في هذيك l'application تاع تيك توك، الرقيس و حاشاكم حاشا قدركم داك العرا وتبهديل. L'application je pense تاع شناهو، شوف شحال بهدلت بالناس والله. C'est franchement كشفه كشفه شراه صاري في داك التيك تاك. ايوا دعمي داك انا كاع كاع ما عنديش كاع، كنت داير هكاك j'ai partagé quelques هكاك واحد الخطرة quelques vidéos كلش، من بعد j'ai zappé كاع carrément parce que ما c'est pas intéressant والله، c'est pas intéressant. نوف ال cathédrale نفيلمكم شوية de face، طلعوا الفوق نفيلمكم شوية. الخطرة اللي فاتت فيلميتها من تحت، خطره نفيلموها شوية من فوق، النظرة من فوق. الناس راها مريحه. نضرب الفوق ويا والله واحد برد الحارة و déjà 5 minutes vidéo راه دير هاكا. الخطرة اللي فاتت جيت هنا ديت البوس 11 باش حوت الكمبيوتر. ايوا هذه هي. السلام عليكم.